Surtout voiture auto ديما سهلة في السوقان، ما كدوز لا vitesse لا حتى شي حاجه، كتخليها هي كيف ما كتشوفها هي في ال D وانا غادي. مرة مرة تكون واقفة بغيت تخليوها ترجع هذا ال N بحال pas mort، انا كنديرها في ال D وانتم ما كتوقف لكم، ما كتكالي ما حتى شي حاجه. كنولي كنتكلف انا غير بال volant، ما شغليش ديك الساعة بالشي الاخر. انتم كتمشيو غاديين بشوية عليك. هذه بالنسبة لك راه ساهل، ماشي في راسكم دري صغير يكون ما عندوش ال permis يعرف انه يقدر يسوقها. كتكلم غير بال volant، ما كتبقاش ندير لك ال vitesse غتكالي لي ما غتكالي لي ما حتى شي حاجة. شي الناس، شوف الناس اللي دوزو voiture auto عمرهم ما يرجعوا لل manuel. وبزاف الناس يقول لك لا راه كاينين طوموبيلات غاليين، لا ماشي غاليين، راه كاينين رخاص، كاين ب 2000 اورو، 2 مليون انكم تشريوها. كنهضر لكم هنا في اوروبا ماشي في المغرب، كاينه ب 2000 اورو تقدر تلقاها. هذه طوموبيل électrique، وهذه راه غير تاع الكرا. شي واحد من العائلة غير صحاب المرة درت لاباس، الله يعطيكم اللعبة بقاو حاضرني. هذه راه غير ديال الكرا. شي واحد تيقول لك راه واش شرا طوموبيل دار لاباس، شي واحد تيبقاو يتفرجوا فيا تيقول لك هو دار لاباس شرا طوموبيل، راه غير كاريها. الله يعطيكم سيروا كريوها انتم وعطوني الاتساع، وخلينا نوريو للناس كيفاش يتعلموا يسوقوا. المهم حتى دير commentaire ديما المغرب.